ما بعرف ليش يا زميرة، حاسة حالي هالأيام عم انسى كتير، بعكس جوزي صفور. ما هذا شي طبيعي يا صفيرة، الشاب بيتذكر أكثر من الأنثى. لكن شو هالحكي اللي عم تحكي يا الزميرة يلي ما بيدخل العقل؟ طيب أنا رح أقنعك يا صفيرة، الشاب هو ذكر لأنه بيتذكر، أما الأنثى فبتنسى وبسرعة، وهيك؟ إيه هلأ قنعتيني بحكياتك يا الزميرة، والله انت فظيعة فظيعة. شو لكان؟ إيه أنا بعرف شلون خليكي تقتنعي يا صفيرة. شلوني معك؟ ما هيك؟